ويانا السايق الجاكي رشيد مكية، واحلى رشيد. ابو طه الورد، شلونك؟ انا ابو طه، فيديو؟ ايه، فيديو ايه. لا. والله تريد انزله على الفيس؟ تم النشر. واحلى تحية لرشيد مكية. هلا جدو، قل له هلا جدو. شنو شو ما تدري سلايد هذا؟ منو؟ واضحة صورتي؟ عمي قمر انت. لا. والله الله يحفظك. بين اشبهك. ايه، هلا جدو، هلا جدو. شو تسوي؟ شلون عرفت حذر؟ هذاك مبين خارط مو حذر. ها؟ خارط خارط مو حذر. مو هذا القبض اللي ورايا. اي. رايقني. اوي. ها؟ اوي. اوي اوي. ايه. الحج.